فهمتكش والله ما فهمتك، والله ما فهمتك بالله. كذا باغي يضربني وكيقول لي سير. Então bora deixar o like. Olha quantas pessoas, não. Vamos ajeitar isso aqui, vamos botar aqui, ó, no baixo. Vamos dar um aplicar então aqui, ó. Vamos dar um aplicar. Nossa, tinha muita gente aqui caminhando. Caramba. Então bora sair aqui, ó. Dá pra dar o grau, como eu falei pra vocês. E aqui é uma região de várias construções, várias áreas de... اليوم الحد ما كاين حد، الطريق خاويه، نتمنى تبقى خاويه. اهي اصاحبي راه ها تشوف العلا مول السي بي ميل غادي وتميل زيد اسي وهي مول السي بي ميل. وصلوا لهنا نضربوا على المرايا وكيبان لنا كاين واحد كنكسيريو وكيخرج لنا هذا عاوتاني وما كيديرش السينيال. كنقصوا شويه من السرعه كنردوا البال. هذا كنفزعو كنكملو في الطريق، ولكن كنردو البال غيدخل شي واحد نبغيو الخير لبعضياتنا ونبغيو الخير للجميع. واللي باغي يضرنا عندنا ما نديرو به، واللي كيحبنا مرحبا به. شويه غنبدا نبكي ليك. لا هادي في الحقيقه خص هاد الموسيقى الله يسهل على الجميع، الله يرزقك من عنده يسهل عليك ويحفظ لك والديك ويحفظك وينجحك تحقق لك جميع امنياتك. واللي باغي يضرك الله يبعدو منه، واللي كيحبك الله يجمعك به. the king of the track. كل واحد ان شاء الله ناوي شي خير يجيبوا ليه، كل واحد ناوي شي واحد الشر الله يهديه. غنتجاوب ويلي عليك.